الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، مجيب الدعوات، رفيع الدرجات. الحمد لله حمدا كثيرا. إخواني أخواتي الكرام، رحبوا بكم من منبركم، منبر استشارات قانونية من النصوص الدستورية الفرنسية. نتمنى تكونوا بخير إن شاء الله. يوم جمعة مبارك، ربي يفتح عليكم بيبان الخير إن شاء الله. بعد ما شفنا في الأمس الفيديو حول كيفية طلب تسريح العمل من طرف la DIRECCTE بالنسبة للعمال الموسميين ou bien les travailleurs saisonniers، اليوم راه عندنا un sujet très important. هذا بطلب منكم انتم لتوضيح هذه النقطه، كيفية ولا كيف يتم تشغيل اجنبي بفرنسا. انا la question ولا la réponse لهذا la question تاع comment recruter un employé étranger، ان شاء الله باذن الله رانا رايحين نوضح لكم كما جرت العادة في فيديو قصير. اخي الكريم، اول شيء اللي لازم تعرفوه، لازم تكون مقيم خارج الاراضي الفرنسيه. ثاني شيء، شكون هو اللي يقوم بالاجراءات ولا خطوات لطلب العمل؟ هذا هو l'employeur ou bien le patron. كيفاش تمشي الاجراءات؟ le premier point ou bien le premier pas هو l'employeur ou bien le patron يدير des recherches في le pôle d'emploi، يشوف sur le marché du travail en France est-ce que il y a des travailleurs ou bien des candidats في هذا المجال تاع العمل. اذا لقى اللهم بارك، اذا ما لقاش هنا يكون il est obligé chercher ailleurs، تسمى la main d'œuvre ailleurs، تسمى les étrangers. alors هنا هو كي يمشي le pôle d'emploi ويدير les recherches effectuées، donc ما كاش يد عامله، يعطوه une attestation établie par le siège تاع le pôle d'emploi. يعاود هو بهذاك الشيء avec un contrat de travail للمعني l'intéressé يمشي la DIRECCTE. La DIRECCTE يعطوه l'avis favorable. La DIRECCTE من directement كي يعطوه OK، يديروا le transfert directement l'OFII، l'OFII directement le consulat تاع الانسان هذا، سواء في المغرب ولا الجزائر ولا تونس. Bon، كيفاش la demande يكون متكون؟ يكون متكون من le Cerfa، كما قلنا في الاعداد السابقه. عندنا le Cerfa، الملف يتكون من le Cerfa تحت رقم 15 187 02 بالنسبة للاجانب المقيمين خارج فرنسا. عندنا ثاني le contrat du travail ou bien lettre de motivation. عندنا l'extrait à jour Kbis pour les entreprises. عندنا extrait à jour K pour les commerçants ou bien les artisans. Le dernier bordereau déclaratif تاع l'URSSAF تاع les cotisations. Bon, le dernier bordereau pour les versements des cotisations تاع les congés payés. Alors, l'avis d'imposition, copie sur le contrat du travail. عندنا le CV. عندنا بالنسبة للثاني المترشح، le candidat هذا طالب العمل، عنده les diplômes تاعو، les attestations تاعو، عنده فوتوكوبي تاع le passeport ou bien la pièce d'identité. قلنا ال CV ثاني. Bon، هادو جميع الاجراءات اللي يقوم بهم le patron ou bien l'employeur في حاله ما اذا كان يحوس ولا يبحث على عاملين في المجال اللي يكون هو فيه. ان شاء الله باذن الله راكم فهمتوا le sujet، كيفاش يمشي الاجراء من عند l'employeur، كيفاش يدير la recherche sur le marché du travail en France اذا ما لقاش اليد العامله، وكيفاش يمشوا الاجراءات من la DIRECCTE، l'OFII، حتى ال consulat، حتى تاخذ le visa تاعك يكون فيها على الاقل 3 اشهر، 90 يوم فما فوق، un visa D اللي هي تكون avec un contrat du travail. وان شاء الله ربي يوفقكم، ربي يكون معاكم. وما تنساوش باللي toujours مصدر الكلام هو le code du travail، l'article R 313 18، وعندنا l'article الثاني تاع le code civil اللي هو R 5221 23 25. بارك الله فيكم، جزاكم الله خير، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.